مرحبا بنات، شلونكم؟ اليوم الوصفة مالتنا هي يخني الدجاج. يخني الدجاج هاي يعني مرقة الدجاج الصفراء. هاي عندي حبتين بصل، وهاي عندي أنا نص دجاجة، عندي قلاصين تمن، وهاي عندي كاري وكركم، وهاي البهارات هي مالت الدجاج، وهاي عندي خلطة الدجاج همينة استخدمها، هاي مود يعطي طعم طيب. هاي البصل، نذوب البصل فد مرة، نخليه يصير أصفر يتكرمل، يلا أبدي أذب الدجاج. هاي بنات، صار لونه ذهبي البصل، ننزل الدجاج. أنا الدجاج نازع الجلد من عنده. هاي عندي نص دجاجة تكفي، لأن احنا كلش قليلين، أنا بس احنا نفرين، كافي علينا هاي نص دجاجة. وهاي البهارات، هاي نحمسه شوية ياخذ الدجاج لون تشويحة، خاطر أذب باقي المكونات. هاي راح أخلي البهارات المشكلة هم، هاي تعطي طعم كلش طيب للدجاج، ما تخلي بيه زناخة. هاي بنات، كمل اليخني مالتنا، شوفوا جربوا، إذا عجبكم لا تنسونا باللايك والاشتراك وسهمكم العافية.